مرحبا. وصفتنا لليوم ستكون لتبييض الأسنان باستعمال أكباش القرنفل. هي وصفة سهلة جدا ونتائجها مذهلة، تعطي تبييض أكثر من رائع للأسنان. إذا نأخذ أكباش القرنفل ونقوم بطحنها للحصول على مسحوق. إذا ها هو المسحوق بعد أن قمت بغربلته للحصول على مسحوق ناعم. سنحتاج أيضا في وصفتنا لبيكربونات الصودا، هي الأخرى رائعة جدا، تعمل على تبييض الأسنان بطريقة مذهلة. سنحتاج منها لربع ملعقة صغيرة من بيكربونات الصودا، وسنحتاج أيضا في وصفتنا لزيت الزيتون. سأضيف كمية قليلة من زيت الزيتون وأقوم بخلط الكل. بالنسبة للقرنفل وضعت مقدار ملعقة صغيرة من مسحوق القرنفل. نخلط الكل جيدا. سأضيف المزيد من زيت الزيتون ونخلط جيدا للحصول على خليط متجانس. ثم نأخذ بواسطة فرشاة الأسنان نأخذ القليل من هذا الخليط ونقوم بفرك الأسنان به. نفرش الأسنان بهذه الطريقة لمدة 3 دقائق حتى نزيل كل الإصفرار العالق بالأسنان ونبيض الأسنان. إذا نقوم بهذه العملية مرة كل يوم لمدة أسبوع للحصول على أسنان بيضاء بدون إصفرار. القرنفل رائع جدا، فهو سيعمل على إزالة الإصفرار والجير من الأسنان، كما أنه سيعالج اللثة، وأيضا سيقضي على البكتيريا والفطريات، كما أنه يمنح الأسنان مظهر صحي وجذاب، بالإضافة إلى جعل نفس الفم منعش، كما أنه يزيل تسوس الأسنان ويحافظ على صحة اللثة، كما ويقضي على الالتهابات، أي التهابات الفم بكل أنواعها. بعد فرش الأسنان بهذه الخلطة نقوم بفرش الأسنان بمعجون الأسنان للتخلص من بقايا الخلطة. إذا كانت هذه هي الوصفة الأولى. لنمر لعمل غسول مطهر للفم ومبيض أيضا للأسنان. في كسرولة سأضع أكباش القرنفل، يعني تقريبا ملعقة صغيرة من أكباش القرنفل. سأضيف إليها القرفة، أعواد من القرفة. سأضيف أيضا الزعتر، سأضيف مقدار ملعقة صغيرة من الزعتر، ونضيف الماء بمقدار نصف لتر من الماء. ثم نضع الكل على النار ليغلي جيدا، وبعد ذلك نرفعه من على النار. نترك الكل ليبرد جيدا، ثم نقوم بتصفية الكل للحصول على محلول. هذا المحلول يستعمل بالشكل الآتي. بعد فرش الأسنان بالخلطة الأولى سنقوم طبعا بغسل أسناننا بمعجون الأسنان، ونأخذ كمية من هذا المحلول، يعني القليل فقط، ما يقارب كأس صغير من هذا المحلول، ونقوم
بغسل الأسنان به. هذا المحلول سيساعدنا كثيرا في التخلص من رائحة الفم الكريهة، كما أنه سيخلصنا من مشاكل اللثة الملتهبة. سيساعدنا أيضا في الحصول على أسنان ناصعة البياض، كما سيمنحنا نفس منعش. سيخلصنا أيضا من تسوس الأسنان، لأنه يقضي على البكتيريا المسببة للرائحة والمسببة للتسوس. نستعمل كما ذكرت هذا المحلول بشكل يومي بعد استعمال الوصفة لمدة أسبوع. ستلاحظون نتائج أكثر من رائعة، أسنان بيضاء بدون مشاكل وبدون نفس كريه. يمكنكم المداومة على استعمال هذا الغسول، فهو طبيعي وآمن جدا ويخلصنا من مشاكل الفم والأسنان، كما أنه يبيض الأسنان ويمنحنا نفس منعش. أتمنى أن تفيدكم الوصفة. أرجوكم اتركوا تجربتكم أسفل الفيديو، جربوا الوصفة واتركوا تعليق، هي رائعة جدا وأضمن لكم أن تمنحكم نتائج رائعة جدا في وقت قصير. خلال أسبوع ستصلون لنتائج مذهلة جدا، أسنان بيضاء ونفس منعش. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.